السلام عليكم مشاهدين ديالي العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ الصحة لاباس؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. اليوم نوجد معكم الروتين ديالي ديال الغداء. واليوم قبلوا عليا الحبيبات ديالي. بسم الله على بركة الله، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين يا رب العالمين. اليوم غادي نصاوب معكم شوية ديال الحوت، الحوت البنات ديال الشوك، قاصح قاصح بزاف هاد الحوت والله الا. ايوا غادي نوجد معاه، كان عندي الثلج البنات المشاهدات ديالي العزاز، دابا غادي نغسلوه لكن بعد بزاف منقدرش نعدل فيه الحوت. الحبيبات ديالي ها اللي سلكني هاد المقص اللي غيسلكني معاه، نحيد لهم هكذا، نحيد غير الشوك اللي قاصح. وهذا يعني نخلي نقطع غير بالمقص، غير بالموس. هانتوما الحبيبات ديالي، كاين شي وحدين ما كيبغيوش كاع يحيدوهم هادو، كيخليوهم كيقليوهم هكذاك، كيقولوا منين كيطيبوا ملي كيقليو كيشدوهم من هنا، كيجبدوهم كامل، وانا كنحيدها لهم، كيعجبنيش نقليوهم هكا هكذاك. ايوا هانتوما الحبيبات ديالي، ايوا نشارك معكم واحد الفيديو خفيف ظريف وصافي. هانتوما هذا غادي نحيدو غير هكا بيدي بالموس. انا كيجيني هاد الحوت صعيب، داك الشوك ديالو الا دخل فيك، ويا شي مرات كيدخل فيا والله العظيم كنبعد سيمانه هو كيحرقني. ايوا ندخلو هكا الموس من هنا ونضربوه مالنا اختي حنايا نمشيو نضربو يدينا غير بالمقص، بارك علينا. هانتوما شفتو شفتو يا البنات، شفتو المشاهدات ديالي العزاز، هانتوما الحوت كي داير. ايوا انا حبيبات ديالي، حيت هذا قاصح البنات ما تقدريش تحيديه، ما كاينش المقص ما تقدريلوش، صعيب بزاف. شي مرات كنعجز كنقول لكم ما كنديرش المقص، كنقول دغيا نكمل. ايوا ساعة كنجيبها غير في راسي، والله الا كنجيبها غير في راسي. هانتوما الحبيبات ديالي اللي ما صغارين ما كيبغاو يتعلموا بنين بحال بنياتنا، ها هكا الفم ديال الحوته ونديرو هكا البنات. ملي كيكون الحوت صغار كندخلو المقص لداخل، ولكن دابا صغير الحوت غير صغير. ايوا نكيو الحوت ديالنا ونرجع معكم الحبيبات ديالي. الحبيبات ديالي عدلتهم كاملين، نكيت داك الحوت كامل نكيتو. نكيتو كامل الحبيبات ديالي. نغسلوه مزيان. حوت جديد زوين البنات. دابا غادي نشرملو، نديرو الشرموله ديالو. هنا غادي ندير شوية ديال التشرميله. تما الحبيبات ديالنا تسقطر معنا. دابا غنشرملوه، نديرو الثومه نحكوها. تما الحبيبات ديالي ما تنساونيش الحبيبات ديالي بواحد اللايك، جزاكم الله خيرا. هاد لايك ضروري ضروري البنات. ماشي. يطلع لينا الفيديو شوفوا الناس اخرين. ايوا دابا عندي هنا قزبور ومعكنوس، غادي نقطعوه دابا. غنعصر فيه شوية ديال الحامض نتوما البنات. هاد الحامض مزيان كيجي في الحوت، ملي كتقليه ما كيديرش كالريحه في الدار. ندير شوية د الملحة، شوية د الخرقوم. الخرقوم البنات غير باش يولينا صفر. شوية ديال الكمون، كنبغيش نكثر العطريه في الحوت، الحوت العطريه كتضيعو. شوية ديال التحميره غير شوية صافي باركه، ونخلطوها ونخليوها ترتاح معنا. الحبيبات ديالي دابا الحوت ديالنا خلينا دابا نديرو البصله نقطعوها هكا رقيقه، كتعجبني هكا طويلة يعني، عاد تشرميلها هكاك. ها نتوما الحبيبات ديالي شجعونا الحبيبات ديالي، شجعونا شجعونا، نتوما هما كلشي في هاد اليوتيوب، الا ما كاينينش نتوما ما كاين والو الحبيبات ديالي. توكلنا عليكم وعلى الله تعالى. نتوما الحبيبات ديالي دابا غنردها تشحر معنا هاد البصله. دابا الحبيبات ديالي نقطع المطيشه ديالي هكا صغيورين. نتوما الحبيبات ديالي بقاو معايا. نتوما الحبيبات ديالي عندي هنا الثومه، كان درتها معكم واحد الفيديو، دائما كندير معكم التشرميل. المهم غير كنشارك معكم وصافي الحبيبات ديالي. هانتوما نتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديوهات ديالنا. دابا نقطعو شوية ديال القزبور ومعكنوس، قطعت غير بيديا كنقطعو رقيق. هانتوما الحبيبات ديالي بقاو معايا الحبيبات ديالي. ندير شوية د البطاطا الحبيبات ديالي غادي نقليها. نقليها الحبيبات ديالي. دائما كندير انا ميكايه حدايا كنقشر فيها القشور، كندي فيها الخضرة باش ما توسخوش البوطاجين ديالكم. نتوما الحبيبات ديالي ايوا بقاو معايا حتى نكمل الغدا ديالي ان شاء الله يا ربي. ايوا فرحوني بشي لايك واشتراك فضلا وليس امرا. الحبيبات ديالي الغاليين كنشكركم. هانتوما الحبيبات ديالي البصله ديالنا هنا طابت تحمرت معنا شوية. دابا نديرو مطيشه ديالنا. نديرو الملحة، نخليوها. نتوما الحبيبات ديالي دابا غادي نقلي الحوت ديالنا. بسم الله. وانا كنشوف هذا الخرقوم، خرقوم، الكمون، التحميرات والابزار. لا الحبيبات ديالي. شوية د الماء. ونخليوها تطيب معنا. نخليوها شوية نطيبوها. ها انتم الحبيبات ديالي، خبروني كي جاكم الغدا ديالي. هانتوما الحبيبات ديالي طابت. هانتوما نديرو ملحة قريبه طرفه. هانتوما الحبيبات ديالي، وهاد الفلفله الحبيبات ديالي غنخدموها هكذا، يد لهنا ويد هنا. ايوا الحبيبات ديالي، دابا كنغسلو المواعن وكنقلي بطاطا اللي بقات ليا. ايوا بغينا نحيدو هاد المواعن ديال الفطور وديال الغدا اللي وجدنا فيهم الغدا صافي. ايوا نتوما الحبيبات ديالي كنغسلهم، كاين غير جافيل والصابونه البنات، حيت الريحة ديال الحوت الا ما درتيش جافيل كوزينه كتولي ماشي كوزينه، غير هربي وصافي. ايوا نتوما الحبيبات ديالي، دابا نكمل المواعن ديالي. دابا كنحك المواعن نغسلهم مزيان جافيل. ايوا نتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو، ما تنساونيش بواحد اللايك واشتراك فضلا وليس امرا الحبيبات ديالي. كنتمنى التشجيع ديالكم، تشجعونا وتدعمونا وبارطاجيونا، اللي بغى يبارطاجينا مرحبا به والف مرحبا الحبيبات ديالي. ايوا الكوزينة البنات الا دخلتي ليها ما تخرجيش. ايوا انا عندي واحد اليد هنا واحد اليد هنا البنات، كنغسل المواعن ونمشي نقلب البطاطا ونقلي الحوت. ايوا واش غنديرو باش نكملو دغيا الشغل؟ هكا كندير انا، ملي الا درت الغدا كنغسل داك المواعن كامل عاد نتغدى، درت العشاء عاود هكداك. كيعجبني المواعن يكونوا مغسولين ملي نمشي نتغدى، غير هادوك ديال الغدا صافي نرجع ليهم ونغسلهم وصافي نمشي نتكا شوية. ايوا صافي البنات، بقاو مع الفيديو حتى الاخر. ايوا نتوما الحبيبات ديالي، الحوت ديالي كي جا وتشرميله وبطاطا مقلية. ايوا هادشي اللي قسم الله. نتمنى ان شاء الله تشجعونا بلايكات، الاشتراك فضلا وليس امرا. وكنهديكم المتابعات ديالي العزاز هاد الوريده، كنهديها لكم كاملين اللي كيتفرج فيا. راه جبتها لي بنتي ودرتها هنايا. ايوا نتوما حبيبات ديالي ما تنساوناش، ومع فيديو اخر ان شاء الله يا ربي. بسلام عليكم.